بسم الله الرحمن الرحيم. اصدقائي، مرحبا بكم في قناتكم سفره وسفره. ان شاء الله تكونوا كاملين بالف خير وتكونوا كدوزوا واحد الصيف اللي زوين بزاف. كما العادة ما تنساوش ديروا like la vidéo، تبارطاجيوها مع les amis ديالكم. باقي ما تابوناوش، ديروا abonner، subscribe وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. ايوا الصهودات هادو محتاجين شي حاجة اللي نبردوا بها عليها. غادي نصايب une glace لي سهلة مهله، ما كديش مقادير بزاف. غنحتاجو لها ثلاثة الحبات ديال الخوخ يكونوا طايبين، شوية ديال Oreo، biscuit Oreo ولا شي بسكوي اخر بغيتو، وواحد الحك ديال ياغورت طبيعي، السكر. اللي ما عندوش مشكل مع السكر يضيف واحد المعلقة ديال العسل ولا ديال السكر لهذا الخليط هذا. انا كنقص السكر donc جاني هو هذا. غادي نقطعو الخوخ ديالنا شرائح، نضيفو عليه الياغورت، نخلطو مزيان ونديروه يتكونجلا واحد 4 د السوايع حتى يتجمد مزيان. بعد ما تجمد راني خرجتو هنايا وغادي نطحنو بال mixeur، نطحن مزيان حتى نحصلوه على هذا الخليط بحال une mousse. نضيفو عليه دوك الحبات ديال البسكوي مفرتت، درت هنا جوج حبات بركة parce que الكمية قليله. نخلط مزيان ونردوه لل congélateur ليلة كاملة باش يجمد، عاد ديك الساعة نقدروا نقدموه. هو بعد ما دازت ليلة كاملة قدمته هنايا في هذا الكاس وزوقته بشوية ديال البسكوي مفرتت وشوية ديال الخوخ طري. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. كنصحكم تجربوها لانها سهلة جدا وغادي تعجبكم sûrement. اذا عجبتكم كتبوا لي في les commentaires، ولا عندكم شي تساؤل مرحبا بكم دائما.